السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو اللي غنصح فيه ليكزارسيس ديال لي بويسونس. اذا كنا ناقشنا شي امور البارح ولكن كاين اللي عاود نفس الاخطاء، اذا نعاودو نناقشوا ليكزارسيس اليوم واكزارسيس اخر. عندنا دي زوتر اكسبريسيون، اذا عندنا ليكسبريسيون ا، اذا ما غاديش نفوت هادوك لي بروبريتي عاوتاني ما نفوتهمش. ا على بويسونس 6 فوا ا على بويسونس موان 8 ديفيزي بار ا على بويسونس موان 7 ايتيغال. الله يرضي عليكم تجنبوا ديك القواعد اللي كتختارعوا نتوما من عندكم. راه هنا عندي لا ميم باز، جو غارد لا باز. كاين فيكم اللي كيدير ا فوا ا وكيدير موان 6 بلس موان 8. واش كاينه شي بروبريتي من هذا؟ راه لا بروبريتي هي دير تجمع لي زيكسبوزون، ولكن اون غارد لا باز، كنحتفظوا بلا باز، ماشي كنضربوا لي باز بيناتهم. سور ا على بويسونس موان 7 ايتيغال، ما كنزربش حيت كاين اللي كيطبق لي بروبريتي وكيزرب ليا في لي نومبر ريلاتيف، كيغلط ليا هنا موان 14. كل واحد شنو داير. جي بيردي 8 جي غاني 6، خسرت 8 ربحت 6، مشات ليا جوج. اذا ا على بويسونس موان 2 سور ا على بويسونس موان 7 est égal. La propriété هنا لو كوسيون، جو غارد لا باز et je soustrais les exposants. كنقص الاول موان 2، كنقصها من اش؟ كنقص منها موان 7. ماشي حيت عندي موان صافي، راه عندي دو موان. هاد موان ديال لا ريغل، هذا ما ندويش عليه. موان 7. كاين اللي كيجي لهنا كيحط لك لو ريزولطا ديريكت، ما عرفت كيفاش كيدير ليها. انا بعدا انا براسي غندير بعدا نسامبليفي بعدا ا على بويسونس موان 2 موان مع موان كيعطيني بلس 7 ايتيغال جي غاني 2. هادي ماشي موان 9، راه ما عمركم هاد لي غادي تبقاو ديروه. هنا راه هاد موان غير ديال 2 يعطيني موان 9 الا كانوا لي بارونتيز، حيت كيجمع ليا كلشي، ولكن بدون اقواس سون بارونتيز. جي بيردي 2 جي غاني 7، دونك جي غاني 5، ربحت 5. هي ا على بويسونس 5. La deuxième expression. La deuxième expression b est égal à la puissance moins 13 sur a à la puissance moins 4 fois a à la puissance moins 7. هنا عاوتاني عندي a à la puissance moins 13. هنا j'ai gardé, je garde la base moins 4 plus moins 7. هنا عاوتاني كيوقعو بلي بروبليم. كاين اللي كيدير ليا هنا خسرت 4 وخسرت 7، يعني خاسر 11 موان 11. كندير عاوتاني لو كوسيون، جو غارد لا باز et je soustrais les exposants moins 13 moins 11. ما غنزربش عاوتاني est égal à la puissance moins 13 moins il y a plus 11. J'ai perdu 13 et j'ai gagné 11, donc j'ai perdu 2. خسرت 13 تماركاو عليا 13، هذا ماركيت 11، يعني خاسر بجوج ماشي خاسر ب 25. على بويسونس موان 2. بغيت نديرها نرجع ديك موان 2 الفوق، قلت لي هو 1 سور ا على بويسونس 2 مزيان، وبعدا فكرتوني في وحده غادي نعاود نقولها. راه ملي كيكون عندي 3 باغ اكزومبل على بويسونس موان 2 ايكالات 1 سور 3 على بويسونس 2. راه كاين اللي كيديرها ا سور موان 3، هذاك لو سين كيحطو فين ما بغا. لا، راه اون شونج لو سين دو ليكسبوزون. انا نمشي لا كيسيون دو، دونك حتى هو سامبليفي جي. اذا غنمسح هنا انا دوك شويه طوال وتبعوا معايا اشنو غادي ندير. راه ميمكنش ليا نخرج على لي بروبريتي. عندي جي égale à 6 à la puissance 2 fois moins 6 à la puissance 5 fois moins 6 à la puissance 4 sur moins 6 à la puissance 2 fois 6 à la puissance moins 2 tous à la puissance moins 2. انا تكون اكسبريسيون كيما كانت، مادام انني عارف لي بروبريتي ما غنغلطش حيت عندي لي بروبريتي ولي تكنيك ديالي صافي. ما بقاش انا نشوف عمليه قداش نقول صافي انا ما نقدرش نخرجها. بعدا الله يرضي عليكم شي امور كنقولها وخصني ديما نبقى نعاودها تتشدوا فيهم. كنقولوا موان فوا موان كيعطيني بلوس، باغ اكزومبل موان 3 فوا موان 3 كيعطيني بلوس، موان فوا موان كيعطيني بلوس. ولكن ملي كيكونوا لي بويسونس ديك سيكسبوزون ما بقاش غنقول موان فوا موان كيعطيني بلوس،
وباش تعرفوا باللي هادشي ما غيعطيناش، هنا عندي ليكسبوزون امبير، يعني غيبقى لي هاد لو سين موان، غتبقى لي 3 على بويسونس 5 بوحدها و موان. هنا عندي ليكسبوزون بير، يعني موان غيمشي غيولي بلوس فوا 3 على بويسونس 6. ها هو عطاني ان نومبر نيجاتيف، ما بقاتش عطاتني بلوس. اذا نردو البال لهاد الامور هادو، ما نقدرش نهضر على لي سين كل وحده نحيد ليه لو سين ديالو بوحدو. دونك عندي 6، مازال ما غندير حتى حاجه حتى نفك هاد لي سين. اللي غيشاد غنجيبو لهنا، اللي غيحيد. دونك عندي 6 على بويسونس 2 فوا هنا ليكسبوزون امبير، يعني غيبقى لي داك موان شايط، غنحطوه هنا في الاول كاع. ها هو موان 6. هنا ليكسبوزون بير، يعني غتمشي غيبقى لنا 6 على بويسونس 4. هنا عاوتاني ليكسبوزون بير 2 4 6 غيمشي غتبقى لنا 6 على بويسونس 2 فوا 6. هنا عندي 2 بويسونس 2 اكسبوزون، هي ديك ا على بويسونس ان ام. كندير لا ملتيبليكاسيون موان 2 فوا موان 2. شوفوا انا ما كنقصش المراحل. ايتيغال دابا ما بقاش عندي، خصني هادي حتى هي نفك منها. اذا غنخلي موان 6 على بويسونس 2 فوا 6 على بويسونس 5. هنا عندي لو كوسيون دونك جو غارد لا باز وكنديرو 4 موان 2 فوا 6 على بويسونس موان فوا موان هنا هي بلوس 4 ايتيغال موان 6. دابا عندي كلشي لا باز بحال غنحط 6 غنجمع 2 بلوس 5 بلوس هنا 4 موان 2 هي 2 بلوس 4 est égal moins 6 à la puissance, donc 5, 7, 9, 13. Moins 6 à la puissance 13. زدت شي حاجة من عندي؟ ما زدت حتى حاجة. لي بروبريتي وكنبدا نبسط حتى كنبسط لهاد. ما نحسبش حتى شي حاجة، ما نخرجش لي نومبر، غير لي بويسونس. نمشي لا ديرنيير اكسبريسيون. إذا عندي K égale، غنعاود نكتب K هنايا. Donc K égale 5 sur 3 à la puissance moins 2 fois moins 5 sur 3 à la puissance moins 3 fois 25 sur 9 à la puissance moins 1. هنا عندي ما ندير، عندي دي ميثود. نقدر مثلا هنا عندي 5 sur 3 نخليها 5 sur 3، ما عندي حتى شي مشكل. هنا عندي موان، هنا 3 امبير يعني غيشيط ليا، غنجي نحطو هنا بوحدو ونخلي 5 sur 3 à la puissance moins 3. pardon. هنا عندي مشكل، ولكن كاينين دي زانديكاسيون. مادام ان عندي هنا 5 sur 3 هنا 5 sur 3، نشوف الا بغات تخرج ليا 5 sur 3 حتى هنا. 25 sur 9 25 هي 5 او كاري، 9 هي 9 او كاري. اذا غنجمعهم كاملين وندير او كاري، عاد ندير على بويسونس موان 1، ما عندي حتى شي مشكل. هنا 25 ها هي 5 sur 9 او كاري، هي 25 sur 9. غنزيد مازال نفك من هادي. اذا مازال مازال بان فين 5 sur 3. ندير واحد ليكسبريسيون صحيحه ونضيع فيها الوقت، حسن ما ندير 3 اكسبريسيون في 5 دقائق وحتى وحده ما صحيحه. فوا 5 sur 3 à la puissance moins 3. هنا غلط، 5 sur 3 اللي غتكون هنايا حيت او كاري فوا 5 sur 3 tous à la puissance 2 fois moins 1 هي moins 2. دابا كلشي عندي لا ميم باز. ما ننساش هاد المو، راه كاين اللي غيوصل هنا يخلي هاد ناقص يقول ماشي مشكل اش بغيتو كاع. 5 sur 3 وكندير لي بارونتيز moins 2 plus moins 3 plus moins 2 est égal moins 5 sur 3 tous à la puissance. دونك هنا كلشي خاسر جوج، خاسر 3، خاسر جوج. شنو غادي تعطيني 3 5 7 à la puissance moins 7. ديك الساعة بغيت نقلبها ندير فيها موان راه غيبقى، ندير فيها 3 sur 5 كندير لانفيرس كنقلب باش هذا يولي 7.
ما درتهاش راه حتى هذه كتعتبر صحيحه. دونك شفتوا كيفاش كنتعاملوا مع لي زيكسبرسيون. علاش لي بارونتيز؟ غنرجع لي بارونتيز حيت شحال من واحد كيسمع دابا نديرو هادي وما كيردش البال علاش بالضبط. راه ملي كنقول مثلا هادي مثلا الا درت كاين اللي كيدير هكا ما دايرش لي بارونتيز خرجت ليه في الاخر 3 موان 3 سور 5 على بويسونس 7، واش هادي صحيحه؟ ما صحيحاش. علاش؟ حيت انت هاد لا بويسونس كتقصد بها غير 3 بحال الا 5 على بويسونس 1 ما داخلاش كاع هي، وهذا خطا لان 3 سور 5 راه مجموعه كلها على بويسونس 7. دونك نتمنى انكم استفدتوا ونتلاقاو في لو دوفوار ان شاء الله.